إن هذا الكون مليء بالظواهر الغريبة والعجيبة، فمنها ما يقبله العقل، ومنها ما يتخطى حدود المنطق في حدوثه، وهذا ما نسميه بالظواهر الخارقة للطبيعة. سنروي لكم في هذه الحلقة ظاهرة غريبة تتخطى حدود المنطق والتفكير، فيقف العقل عندها مذهولا لا يعلم الحقيقة من التزييف. ونحن نؤكد في جميع حلقاتنا على أن ما نورده في هذه الحلقات هو سرد على مسامعكم بما تتناقله أحاديث العالم، ونحن في هذه القناة لا نتبنى صحة أو تكذيب أي اعتقاد مما نذكره لكم من حوادث وظواهر، وإنما نكتفي بسرد ما يقال. إنما تستطيع العين البشرية رؤيته هو فقط ضمن المجال البصري لها، فلا يمكنها رؤية ما يخرج عن هذا المجال، ولا يمكنها تحديد تفاصيل شخص ما يقع في أبعد نقطة من مجالها البصري، وهذا ما يقوله المنطق والعلم. لكن ماذا لو رأى شخصا آخر في مكان بعيد يتخطى حدود المجال البصري للعين؟ كأن ترى وأنت تجلس على سريرك صديقا لك يقطن في الحي المجاور وهو في منزله دون أن تستخدم أي من وسائل الاتصال الإلكترونية الحديثة، وأن تسمع كل ما يقوله هذا الشخص وأنت تبعد عنه مسافة كبيرة لا تسمح لك برؤيته أو سماعه. تعتبر هذه الظواهر ظواهر خارجة عن المألوف، روى حدوثها بعض الناس الذين حصلت معهم مصادفة، وآخرون أتقنوا عملها فصاروا يرون ويسمعون عن مسافات بعيدة، وكأنهم يشاهدون بثا مباشرا لأناس في مناطق أخرى. ومن بين هؤلاء الأشخاص الذين جربوا هذه الظاهرة مصادفة هو الفيلسوف والطبيب والكاتب المصري مصطفى محمود، الذي روى لنا تفاصيل ما جرى معه بشأن هذه الظاهرة، حيث قال أنه عندما كان نائما في صباح أحد الأيام رن هاتف منزله، فاستيقظ على صوت رنينه وأجاب على المكالمة، وإذ بصديقه الأستاذ جلال العشري يهاتفه، فيلاحظ الأستاذ جلال أن الدكتور مصطفى محمود قد استيقظ لتوه، فيعتذر عن هذا الاتصال المبكر ويغلق المكالمة متأسفا. فيعاود الدكتور مصطفى نومه على الفور، ويحلم بحلم غريب يغير مجرى حياته بالكامل، فيقول أنه شاهد صديقه جلال العشري في الحلم يمشي في شارع سليمان باشا برفقة شوقي عبد الحكيم يتحدثون في أحد المواضيع الأدبية. وعندما استيقظ الدكتور مصطفى محمود أخذ سماعة هاتفه واتصل بصديقه جلال فأخبره بتفاصيل الحلم الذي رآه، فصدم الأستاذ جلال من هذا الحلم، وقال أنه بالفعل كان يمشي برفقة شوقي عبد الحكيم في شارع سليمان باشا، وكانا يتحدثان بنفس الموضوع الأدبي الذي ذكره له الدكتور مصطفى محمود. يفسر لنا الدكتور مصطفى محمود هذه الحادثة على أنها ظاهرة خارقة للطبيعة، وتسمى بالجلاء البصري والجلاء السمعي، وقد ذكرتها الكثير من الكتب الهندية القديمة، وبإمكان الشخص العادي التدرب عليها ليستطيع ممارستها باستمرار، إلا أنها لم تفلح مجددا مع الدكتور مصطفى محمود، بالرغم من أنه طبق تعاليم هذه الكتب بحذافيرها. وقد تحدث التاريخ العربي الجاهلي عن هذه الظاهرة أيضا، من خلال ذكره للحسناء الفاتنة زرقاء اليمامة، التي كانت تبصر عن مسافة 3 أيام فتخبر قومها عن غزو قادم فيتجهزون له. وقد كانت أيضا ذات بصر حاد، قالوا عنها أنها تبصر الشعرة البيضاء في اللبن، لكنها لم تكن تعتمد على عينيها في كشف غزو العدو، إلا أنها كانت تستخدم الجلاء البصري في معرفة وقت اقتراب قوات العدو من قبيلتها فتنذرهم بقدوم الخطر. أما في أمريكا
فقد افتتحت فيما مضى شركة موبيس للتنبؤ بالمستقبل، تستخدم وسطاء للرؤية عن بعد باستخدام الجلاء البصري، وتستخدمهم في الكشف عن الجرائم بمجرد إظهار صورة القتيل عليهم، فيبدأون برؤية تفاصيل شكل القاتل، ويقوم الرسام برسم شكل القاتل طبقا للصفات التي ذكروها. والغريب في الأمر أن رئيس قسم أحد مراكز الشرطة هناك استنجد في هذه الشركة لكشف مرتكب إحدى الجرائم الذي استعصى كشفه على المحققين، حيث أن المجرم قام باختطاف فتاة في 14 من عمرها دون ترك أي أثر يدل عليه. وعندما عرضوا صورة الفتاة على الوسطاء، أجمع الوسطاء المستبصرين على أن الفتاة مقتولة وقد ماتت خنقا، وآخرون قالوا أنها ماتت بسبب تعرضها لكدمات في الرأس، وقاموا بتحديد مكان وجودها بشكل تقريبي، فعثرت الشرطة على جثة المقتولة في هذا المكان بالضبط. والغريب في الأمر أنهم وجدوا آثار كدمات على رأسها، وبعد التحليل الطبي لهذه الحادثة تبين أنها تعرضت لضربة على وجهها كسرت الجيوب الأنفية لها، فحصل نزيف داخلي سد المنافذ التنفسية وماتت مختنقة. وفي حادثة أخرى حدثت في روسيا تحدث عنها مقدم برنامج رحلة في الذاكرة الأستاذ خالد رشد في إحدى مقابلاته مع بروفيسور متقاعد أيام الاتحاد السوفيتي، ولكن للأسف قد حذفت هذه المقابلة بالكامل دون معرفة أسباب حذفها، لكننا سنروي لكم ما تسعفنا به الذاكرة لاستحضار تفاصيل هذه الحادثة. روى هذا البروفيسور عن حادثة قتل أحد ضباط الاستخبارات في الاتحاد السوفيتي آنذاك، وبعد التحقيقات المكثفة لحادثة موته عجزوا عن العثور على أي دليل يقودهم إلى الفاعل، فقام هذا البروفيسور بعد أن عجز عن كشف القاتل بالاستعانة بأحد الأشخاص الذين ذاع صيتهم باستخدام الجلاء البصري، فطلب هذا الشخص صورة للمقتول وأمعن النظر فيها، وبعدها قال أن المقتول قد قتله أحد الزملاء له في العمل بسبب غيرته منه، لكن البروفيسور تكتم عن زيارته هذه ولم يذكرها في التقرير، لأن جهاز الاستخبارات السوفيتي لن يأخذ بهذا الكلام كدليل حقيقي، ونسبت الجريمة على أنها عملية اغتيال من قبل جهاز الاستخبارات الأمريكي. وبعد أعوام من تقاعد هذا البروفيسور سمع مصادفة أن ملف الجريمة قد أعيد فتحه لاحقا، وتبين أن القاتل الحقيقي هو زميل للمقتول وقد قتله بدافع الغيرة فقط. وأخيرا نقول لكم إن الإنسان مخلوق من خلق الله، ضعيف واهن الجسد قوي بعقله، وقد خص الله الإنسان دونا عن غيره بالعقل الذي لا يقتصر فقط على التفكير في كيفية العيش، ولو كان هكذا لكان الحيوان في موضع أقوى من الإنسان أو تشبه به، إنما خصه بقوة هذا العقل الكامنة التي لا ندرك منها إلا القليل، والناس تتفاوت فيما بينها بقوة عقولها والقدرة على إدارة هذه العقول للوصول إلى أقصى استفادة ممكنة من هذه المكرمة التي خصنا الله بها.